أهلا وسهلا. إذا غادي نتناولوا المقارنة بين سحب السفراء والإرجاع ديالهم. السفراء طبعا ديال المغرب من ألمانيا والجزائر من فرنسا، والإرجاع ديالهم، وكيف أن المغرب استطاع أن يحصل على تقدم في الموقف الألماني. أما الجزائر فسحبت السفير ديالها من فرنسا وطلبت الاعتذار وطلبت أشياء أخرى، إلا أنها رجعت السفير ديالها دون الحصول على شيء. فإذا أكدت الصحف الجزائرية وأيضا الفرنسية أن السفير الجزائري في فرنسا محمد عنتر داود رجع لفرنسا في لو 6 جانفيي، يعني يوم الخميس الماضي. وكانت الجزائر سحبت السفير ديالها من فرنسا في أكتوبر ديال 2021، وكان السبب ديال سحب السفير الجزائري من فرنسا كما يتذكر الجميع هي تصريحات ديال الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون، اللي كان قال فيها بأن الجزائر لم تكن أمة عندما استعمرتها فرنسا، وأنتر بارونتيز هو لم يؤكد أنها أصبحت أمة عندما غادرتها فرنسا. هو هدر غير على الجزائر ما كانتش أمة ملي استعمرتها فرنسا، وأن الجزائر غارقة في ريع الذاكرة اللي ما كيخليهاش تقدم، وأنها كتعلق جميع الأخطاء والإخفاقات ديالها منذ الاستقلال على فرنسا، وأن الرئيس الجزائري تبون مرهون في نظام صعب، نظام ديال العسكر. إلا أن ماكرون أكد بأن علاقته مع تبون فهي علاقة طيبة، إلا أنه وهذه إلا انسينوي إلا مغواطي أكد أن تبون ماشي هو اللي كي يقرر. وأكد أيضا إيمانويل ماكرون أن النظام الجزائري أضعفه الحراك. يعني هاد لي ديكلاراسيون هادو كاملين هو في الحقيقة ما قاله ماكرون هو ما يصرح به الجميع، سواء في وسائل التواصل الاجتماعي من طرف المعارضين الجزائريين اللي ما باغيينش بلادهم تضيع بسبب الحمق ديال شنقريحة والإجرام ديال النزار والتوفيق، وهو أيضا ما يدافع به المغاربة في محاولة لإبراز الحقيقة للجزائريين اللي مازال كيتيقوا بالمسرحية ديال تبون وشنقريحة والقوة الضاربة. وكاين واحد لا فاسون دو بارلي ديال لي فرونسي، on peut dire بأن Emmanuel Macron a dit tout haut ce que tout le monde pense tout bas. يعني هادشي اللي قال ايمانويل ماكرون راه ديال بصح. ولكن اشنو هو المشكل؟ المشكل هو ان الجزائر بانيه الصوره اللي باغيه تعطيها للعالم على عكس ما قاله ايمانويل ماكرون. عليها جات اهانه. ربما الغلط اللي ارتكبه ايمانويل ماكرون هو انه ما التزمش بلوبليغاسيون دو ريزيرف، يعني أن بالنسبة للمسؤولين الكبار بحال الرؤساء ديال الدول ماشي كل شيء كيتقال للصحافة. إذن هذا هو اللي جعل بأن الجزائر تقلق وسحبت السفير ديالها وخرجت وهي حست بالإهانة وطلبت من فرنسا أن تعتذر. وهذه هي اللي كانت المناسبة اللي أكد فيها الرئيس الجزائري تبون أن عدد الشهداء هو 5,400,000 ولا 360,000، المهم ما بقاش 1,500,000 اللي كنعرفوها من ديما. إذا من بعد هاد الأحداث هادي غادي يخرج إيمانويل ماكرون واعتبر بأن الجزائريين ما فهموش مزيان، وتأسف لهاد السوء ديال الفهم، وأكد إلا قال بأنه هو مصر على إنهاء هذا العمل ديال الذاكرة، يعني لا ميموار، لأنه كيعتبروه موضوع فرنسي وليس موضوع دبلوماسي. علاش؟ لأن فرنسا فيها مهاجرين من أصول جزائرية، فيها أبناء وأحفاد الحركيين، وفيها أيضا أبناء وأحفاد الفرنسيين اللي شاركوا في لاغير دالجيري. وهو كرئيس لفرنسا خصو يحقق السلم بين هاد الشرائح كاملة فوق التراب الفرنسي.
هاد التصريح هذا كيأكد بأن إيمانويل ماكرون ما غاديش يعتذر للجزائر، واللي كيقرا مزيان اونتر لي لين غادي يفهم بأن بهاد لا ديكلاراسيون هادي فرنسا يمكن لا تهضر على الجزائر كيف ما بغات، والجزائر ما خصهاش تعتبر الموضوع دبلوماسي، لأن فرنسا عندها المهاجرين الجزائريين وعندها الحركيين، وهذا هو نوع من الامتداد أو لو برولونجمون دو لا كولونيزاسيون. وهاد القضية هادي كتقدر ديرها فرنسا، كتستعملها غير مع الجزائر ملين كتعتبر ولا ملي كتشوف بأن الجزائر بدات كتخرج من بيت الطاعة، وما كتقدرش تستعمل هذا الخطاب هذا مع الدول الأخرى وخصوصا المغرب. إذا دازت بضعة أشهر إلى أن زار وزير الخارجية الفرنسي لو دريون الجزائر في زيارة خاطفة، وهي اللي جات من موراها هاد لا ديسيزيون ديال إرجاع السفير، ولم يكن هناك أكثر من العبارات الخشبية ديال العلاقات بين البلدين مهمة إكسيتيرا. يعني ما كان هناك لا اعتذار ولا حتى رجوع عن هذا الموضوع هذا. بينما السحب ديال السفيرة ديال المغرب في برلين جاء لأسباب أخرى وفي واحد الظرفية مختلفة. فالمغرب سحب السفيرة المغربية، هو بدأ في شهر مارس، كان قرار وقف التعاون مع السفارة الألمانية في مارس. هذه كانت هي الخطوة الأولى. وفي لو 6 ماي تم سحب السفيرة المغربية من برلين، ورغم اندهاش ألمانيا إلا أن المغرب شرح وبرر الموقف ديالو بأنه أقدم على هذا القرار بعدما تأكد أن ألمانيا كتقوم بأعمال عدائية ضد مصالح المغرب، وخصوصا فيما يخص سيادته على الصحراء المغربية. إلا أن سحب السفيرة من ألمانيا كان عنده بليزيوغ انتربريتاسيون، جاو بزاف ديال الشروحات على السبب ديال ولا الظروف اللي جعلت المغرب يسحب السفيرة ديالو من ألمانيا. فألمانيا عندها شراكات اقتصادية جد مهمة مع المغرب، هي ودول أخرى خصوصا إسبانيا وفرنسا، وكيشوفوا بأن التوازن بين الجزائر والمغرب خصو يبقى، وأن ما خص حتى شي واحد يخرج منتصر ويدي كل شيء. يعني كيشوفوا بأن اون فادير لا ريفاليتي ما بين المغرب والجزائر خصها تبقى بحال هكذا، وخصو يكون توازن. هما بداو كيحسوا بأن المغرب il commence à sortir du lot. المغرب بدا كي تقوى، وكتقوى الوضعيه ولا لا بوزيسيون ديالو دبلوماتيك، خصوصا بعد الازمه ديال الجزائر منذ 2019، وهي أزمة عميقة جدا، هي أزمة سياسية، يعني غياب الشرعية على الطبقة الحاكمة، يعني تبون وشنقريحة اكسيتيرا. ومن بعد جات من عطات أزمات اقتصادية، المهم أزمات في جميع الميادين. يعني أصبح واضحا أن الحفاظ على التوازن بين المغرب والجزائر أصبح يلزم على هذه الدول، يعني ألمانيا وإسبانيا وفرنسا، أصبح يلزم عليهم عرقلة تقدم المغرب، لأن ما عندهمش كيفاش يديروا باش يحافظوا على التوازن بدفع الجزائر. الجزائر ما بقاتش الي امباسيبل، مقاتله غير مع المشاكل ديالها في الداخل، مقاتله مع البروباغندا باش ما يخرجولهمش الشعب ديالهم للحراك، وغارقه في مشاكل كبيره ديال الزيت والسكر والطحين، وعندها مشاكل كبيره. يعني دابا ما بقاتش قاده على لا ريفاليتي مع المغرب. اما الطرح الثاني فهو يؤكد ان الاتحاد الاوروبي ضاق درعا باليونيلاتراليزم ديال الولايات المتحدة الأمريكية. في داك الساعة اللي غادي يعقل مزيان ملي كان هذا المشكل هذا ديال المغرب مع ألمانيا،
كان ترامب كياخذ القرارات بوحده، وكان وصل لواحد الدرجة أنه طلب من الدول الأوروبية باش تخلصوا على الحماية، باش يتخلص، باش تعطيه الفلوس. وكان سورتو قصد ألمانيا، لأن ألمانيا كما كيعرف الجميع، ألمانيا باقي عندها العقوبات من بعد لا دوزيام غير مونديال، عقوبات على الجيش وعلى السلاح وعلى هذا. هو قصد ألمانيا، قال لهم خصكم تبداو تخلصوني، لأن أنا كنحميكم من الأخطار، وخصوصا روسيا. وكان في هذا الوقت هذا كان واحد بين الدول الأوروبية تيلمون ما عجبهمش هاد القرارات والتصرفات ديال ترامب، اللي في الحقيقة كان خلعهم بالقضية ديال اليونيلاتيراليزم، كيتاخذ القرارات بوحدو، بينما قبل منه كان كيكون هناك تشاور، كان كيكون اون كونسيرتاسيون اونتر لي زالي قبل ما يقوموا بهذا، لدرجة أن الدول الأوروبية كانت باغية دير تحالف عسكري مع روسيا، لأن كيتسحابهم بأن هو كيدير لو شونطاج ديال البياعة والشراية، عطيني الفلوس خلصني هذا. إلا أن الدول الأوروبية لا بخي أو سيريو داكشي اللي كان كيقول، وبغات تنيغوسي، بغات تإليميني لو ريسك ولا لو دونجي اللي يقدر يجي لها من روسيا، ويديروا جيش اوروبي مستقل عن لوطون، عند على حلف التحالف الاطلسي. جات هذا المشكل هذا ديال اعتراف، ولا بلوتو اعتراف، ديال الولايات المتحده الامريكيه بمغربيه الصحراء. بغات المانيا، هي كانت قاصده الولايات المتحده الامريكيه ماشي المغرب، يعني كانت باغيه توقف، يوقفوا ترامب في أخذ القرارات بطريقة فردية. والمغرب المهم هما كانوا قاصدين بوكو بلوس الولايات المتحدة الأمريكية كالمغرب، ماشي الإضرار بمصالح المغرب. وإنما علاش ألمانيا ولا ميركل طلبوا اجتماع ديال مجلس الأمن باش الولايات المتحدة تحبس من اتخاذ القرارات بوحدها. إذا تحليلات كثيرة جدا، ذهبت أيضا تحليلات أخرى إلى أبعد من هذا، وشركتها مع جبل التروبيك والكميات الهائلة ديال التيلور والكوبالت اللي غادي يمكن تجعل من ألمانيا تكون هي الرائدة في صناعة السيارات. هذا الشيء لو تحصلت إسبانيا على هذا اون فادير هذا الجبل هذا. ولكن هذا الشيء ما يقدرش يكون بهذه الطريقه هذه، لان كاين هناك قوانين في العالم. ماشي اسبانيا غادي تبغي تدي شي حاجه ماشي ديالها باش يستافدوا منها. هذا الشيء هذا ما كيكونش بهذه الطريقه هذه. المهم ان في النهايه المغرب استطاع ان يؤثر على الموقف ديال المانيا، اللي خرجت بتصريحات واضحه من طرف الخارجيه الالمانيه انها تساند المغرب في طرحه لمشروع الحكم الذاتي. يعني هذا وهذا اللي كيشككوا ها هما. الوغ هادي البايس ألمانيا ofrece nuevas señales de acercamiento a Marruecos، وكيشرح كيفاش ألمانيا كيشرح بأن الرئيس ديال ألمانيا فرانك والتر ستاينماير asegura que la propuesta marroquí de una autonomía para es una buena base para resolver el conflicto. يعني هو الأساس اللي باش ينتهي هاد لو كونفلي ديفينيتيفمون. وكاين ايضا هذا ا بي سي برلين الريسبالدا البلان ماروكي بارا الصحراء اوكسيدنتال. يعني ألمانيا تساند المخطط المغربي ومن غير هذا الشيء هذا كامل، فألمانيا ثمنت المجهود اللي كيقوم به المغرب، لا في المجال السياسي ولا في المجال الاقتصادي ولا الاجتماعي
وقالت بأن المغرب قام بدي ريفورم إصلاحات كبيرة جدا في الميدان السياسي، وأيضا الاقتصاد ديالو يقدر يكون من بين الاقتصاديات ديال الدول لي دراغون، يعني الدول اللي غادي يقدر يكون في العشرين سنة القادمة عندهم واحد لاكرواسونس كبيرة. يعني ألمانيا باغية تبني علاقات جد ممتازة مع المغرب. وسوري سور لو غاتو، كاين هناك دعوة من الرئيس الألماني لجلالة الملك باش يزور ألمانيا فيما قريب. بينما شفنا كيفاش أن الجزائر ما قدرتش، لم تستطع الحصول لا على اعتذار ولا على شبه اعتذار ولا حتى إشارة لهذا الموضوع. وهذا كيبين الفرق الشاسع بين الدبلوماسية المغربية والدبلوماسية ديال الجزائر، التي أصبحت تعتمد فقط على الشيكات وعندها موضوع واحد هو الإضرار بالمغرب، بينما ما قدرش حتى تدافع على الشرف ديالها والكرامة ديال المواطنين ديالها اللي مرغت فرنسا مرغتهم في التراب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.